حموديات رمضان وما فيه من حكايات. البوراك هو هذيك التحضيرة اللي مخدومة باللحم مرحي ولا بالبطاطا والبيض مغلي ومقطع، واللي يتلفوا في العجينة ويتقلوا في الزيت، وهو طبق لازم في ميدة رمضان. يقولوا باللي هاد الماكلة جات من آسيا الوسطى وتعممت في بلدان البحر المتوسط مع توسع الدولة العثمانية. بصح كاين مصادر أخرى تقول باللي هذا الطبق اللي كان يميز الطبخ البيزنطي كان معروف في منطقة الأناضول. كلمة بوراك جاية من اللغة التركية بوراك، واللي معناها كل طبق مخدوم بعجينة يوفكا، وتقدر تكون جاية من الجذر بور واللي معناته يلف. كاين واحد اخرين يقولوا بلي اصل الكلمة فرسي وتقدر تكون جات من بوراك. وفي عنابه يحضروا البريك اللي يقولوا لهم تاني بوراكه، واللي فيهم بنه مخالفة على جل البيض اللي يزيدوه للوصفه. هذا الطبق يرافق الشربه ولا الحريره باش تكون البنه كاملة. وانتوما واش هو البوراك اللي تحبوه اكثر؟